يؤدي أهالي حي بئر الشايف بأمانة العاصمة صلاة الجمعة في أحد الشوارع لعدم وجود مسجد في الحي، ويقومون حاليا بجمع التبرعات لشراء أرض يبنون عليها المسجد. التبرعات وصلت حتى الآن إلى 5 ملايين ريال. منذ العام 2011 تعود الناس الصلاة في الشوارع لمطالب سياسية، لكن هؤلاء الذين يفترشون شارع الميثاق بالعاصمة صنعاء لا يملكون مسجدا يلجؤون إليه، فقرروا الصلاة في الشارع لجمع التبرعات لإنشاء مسجد في الحي. أبناء حارة وادي فاطمة في هذه الاجتماعات الطيبة وفي هذه الجمع المتكررة تدأب وتسعى إلى إقامة مسجد وبيت من بيوت الله في المنطقة التي تفتقر إلى مسجد. نحن نعاني من عدم وجود مسجد للمنطقة بالنسبة لإقامة الصلاة فيها في كل وقت وفي كل أوقات الصلاة. يقول هؤلاء أنهم يقطعون 800 متر في كل الاتجاهات حتى يصلون لأقرب مسجد، وهو ما دفعهم للبحث عن أرضية داخل حي بئر الشائف ومحاولة جمع التبرعات لشرائها وبناء مسجد عليها. هذه المنطقة تبعد أقرب مسجد لها على بعد تقريبا ما يقارب 800 متر، مسافة بعيدة جدا تقع ما بين جامع الجامعة إلى وزارة التخطيط تقريبا 800 متر إلى 900 متر لا يوجد فيه مسجد. بعد جمع أكثر من 5 ملايين ريال يناشد هؤلاء فاعلي الخير بمساعدة أهالي الحارة لبناء بيت من بيوت الله. خطوة إيجابية وتعبر عن السلوك الحضاري للإنسان اليمني، يعني مطالبته بإقامة منشآت لصالح وحدات إدارية أو لعمل خيري في المنطقة. فإحنا ضروري نصلي الجمعة في الشارع، يحضروا الناس يتبرعوا لنا لشراء الأرض أقل شيء، والله خيرات، ونتمنى أنه بناء جامع شو حزب ولا أي شيء. يعني أسلوب جديد وخطوة جديدة يراها الكثير أقدم عليها أهالي بئر الشائف بالعاصمة صنعاء من أجل بناء مسجد للعبادة. محمود الحميدي، صدى الأسبوع. من أفضل وأحب الأعمال إلى الله جل وعلا، والتي بها يضمن الإنسان له بيتا في جنة عرضها السماوات والأرض، أن يبني الإنسان في هذه الدنيا بيتا لله عز وجل، والجزاء من جنس العمل. من بنى لله بيتا بنى الله له بيتا في الجنة. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ هنيئا لمن جمع له مالا ووفر من مصروفه شيئا وادخر له جزءا من المال ينوي به أن يبني مسجدا لله جل وعلا. من بنى مسجدا لله ليس فقط يحصل على بيت في الجنة، بل كل ما في هذا المسجد من صلاة وسجود وركوع وقراءة قرآن وذكر ودعاء وعبادة فهو في ميزان حسناته يوم يلقى الله عز وجل. من بنى لله مسجدا ولو كمفحص قطا، لو كعش حمامة أو طير، وهل هناك مسجد بهذا الحجم؟ طبعا لا يوجد. قال بعض أهل العلم لو اشترك العديدون في بناء مسجد واحد وكان نصيب كل واحد منهم كمفحص قطا بنى الله له بيتا في الجنة. في هذه الدنيا يتعب الإنسان عشرات السنين، يجمع أموالا ليبني له بيتا قد يسكنه وقد لا يسكنه، قد يقضي فيه سنوات قليلة بين هم وغم، ثم يلقى الله عز وجل ويتركه. كل هذا التعب لبيت في الدنيا، كيف لبيت في جنة عرضها السماوات والأرض لا نصب فيه ولا وصب؟ إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله.